رح اقول لكم دواء سعلة سحر. صدقتوا هالحكي؟ ما في دواء سعلة سحر. اغلب ادوية السعلة ما لها لازمة. طب انا امتى بستخدم دواء السعلة؟ دواء السعلة بينعطى لما يكون سبب السعلة معروف، مثل حساسية الانف، جيوب، عم بترجع بلغم من ورا، ساعتها ممكن نعطي الدواء. وكمان الدواء اللي بيوقف السعلة وبيكون الولد عنده بلغم بقلب صدره ممكن تأذيه بدل ما انها تفيده. لهيك ما تعطوا دواء سعلة من عندكم ابدا، ضروري تستشيروا طبيبكم. اكتبوا لي بالتعليقات كيف تجربتكم مع دواء السعلة.